تناثر عبير الكلمات في ليلة رائعة من ليالي عمان المميزة، وتمازجت مع رائحة العود ونغمات فن الرواح الجميل. تلك الكلمات التي كان الوفاء والولاء فيها حاضرا للوطن وقائده، أمسية احتضنتها قاعة مسرح جمعية المرأة العمانية بخصب في أمسية شعرية نظمها مركز السلطان قابوس العالي للثقافة والعلوم. ولنا في العروبة كلمة ما تعرف اللين على كل خشم يزفر الخبث ويشمه، ولنا في الخليج يدين وقضاتنا بتبين، إذا دلهمت سود النوايب على غمة ترانا عمانيين ما نعرف التلوين، لنا وجه واحد يعجز العايب يذمه، ولنا موقف ثابت مع الدين وأهل الدين، وحنا أهله من فجر الإسلام وتمه. الحقيقة هذه أمسية رائعة كما شاهدناها من ثلة من الشعراء أو النجوم إن صح التعبير في بلدنا الحبيب عمان، أتوا إلى هذه المحافظة العريقة كي يشاركوا أبنائها فرحتهم بالعيد الوطني المجيد في حب هذا الوطن وحب قائد هذه النهضة المباركة. الأمسية الوطنية التي أقيمت ابتهاجا بالعيد الوطني 49 المجيد شارك فيها كوكبة من فرسان الشعر، منهم الشاعر حمود بن وهق اليحيائي وفيصل الفارسي وحسن المعمري ومحمد البادي، والذين قدموا عددا من القصائد من الشعر الشعبي والنبطي، وكذلك فن الشلات كان حاضرا في الأمسية التي تغنت بحب الوطن والقائد وبالمناسبة الغالية على قلوب كل العمانيين. كما لم تخلو الأمسية من بعض القصائد الغزلية وسط تفاعل من الجمهور عشاق الشعر. كانت أمسية يعني مفعمة بالوطنية، مفعمة بالحب، بالتفاعل. جمهور يعني كان فعلا يعني ذويق شعر، استمتعنا احنا قبل لا هم يستمتعوا يعني بالأداء وبالشعر. الحمد لله رب العالمين. يعني ربما قد تكون هذه أمسيتي الثانية في خصب، ولكن يعني من أجمل الأمسيات اللي أقمتها، وإن شاء الله نتمنى أنها تتكرر مثل هالفعاليات. دامنا بالعلم نتسلح طبيعي صورة الشعب العماني متشوه السماحة والرزانة والأمانة والتسامح والمحبة والأخوة المبادئ، ما تي في يوم وليلة ولو جدت في شعب يتزايد غلوه، ظلت العالم ونحنا اهتدينا ولا نفع من ضل يا ليته لوه. في ختام القول أنا عندي رسالة، أيها العالم فقط حبيت أنوه، فرق ما بين العداوة والتآخي، العداوة ضعف والإخاء قوة. تأتي هذه الأمسية ضمن برامج وفعاليات المركز في عدد من محافظات السلطنة، حيث سيتم تنظيم أمسية مماثلة في محافظة البريمي في وقت لاحق من الشهر الحالي، وفعاليات أخرى في عدد من المجالات وفي محافظات أخرى. أوقات جميلة وممتعة عاشها جمهور هذه الأمسية بين جنبات هذه القاعة التي امتلأت بكلمات الحب والوفاء والعرفان للوطن وقائده. من ولاية خصب، محافظة مسندم، نجم بن عبد الله الشحي.